في جيش انجليزي بيحارب مع الدوله العثمانيه لطرد الفرنسيين من مصر. ففي كميه قوات عسكريه مهوله في البلد، ومحمد علي شايف ده قدامه، شايف هذه المواجهات العسكريه بين الجيش الفرنسي والجيش العثماني والجيش البريطاني والحاميه بتاعته، وشاف نوع قتال حديث يعتبر بمقاييس عصره. خرجت الحملة الفرنسية في سبتمبر سنة 1801. بدأ ما يعرف بالفراغ السياسي في المنطقة. في السياسة من انتصر على خصم بيحل محله، فمن أخرج الفرنسيين يحل محله، من تشاركوا في إخراج الفرنسيين يحلون محل الفرنسويين. الأتراك العثمانيين عاوزين يستعيدوا مصر ولاية عثمانية مباشرة. الفريق الثاني المماليك أنفسهم اللي كانوا بيحكموا لحد ما جت الحملة الفرنسية يريدون أن يعودوا إلى حكم مصر بشكل مباشر. الإنجليز انسحبوا. لما انسحبت إنجلترا أخذت معها مين؟ زعيم مملوكي محمد بيه الألفي، أخذته لتجهيزه بحيث إنه يرجع يبقى رجل لإنجلترا في مصر، ولسه الفراغ السياسي موجود، لسه الأمر لم يستقر. من يملأ الفراغ؟ من يحكم البلاد؟ العثمانيون يشقون طريقهم إلى القلعة مجددا. خسرو باشا واليا على مصر، وفرقة عسكرية ألبانية أصبح محمد علي قائدا لها. تبدد ما كان يحلم به المصريون من عودة بالبلاد إلى بر الأمان. الناس في شوارع القاهرة وحواريها باتوا محاصرين سلبا ونهبا بأيدي الجنود هنا، وضرائب يفرضها البرديسي زعيم المماليك هنا وهناك. البرديسي فرض ضرائب باهظة والمصريون رفضوا أن يدفعوا، كانوا باستمرار يشكون من زيادة الضرائب، يذهبون إلى عمر مكرم وإلى رجال الأزهر يشكون. الجديد في هذه الأزمة أنهم قالوا للبرديسي أنه ليس من حقه أن يفرض هذه الضرائب. فانطلقت القاهرة في ثورة عامة شاركت فيها النساء لأول مرة. والجبرتي بيقول إن النساء خرجنا يهتفن ويولولن وقد صبغنا وجوهنا بالنيلة، ويهتفن ويقولن إيش تاخد من تفليسي يا برديسي. من هنا محمد علي شاف نفسه، شاف دوره، إن البلد دي ملهاش صاحب، البلد دي منهكة، البلد دي لو حد عرف يفهمها ويصلحها ممكن يطلع منها أضعاف اللي بتطلعه. التحديات كبيرة إنما الإمكانيات ممكن تكون أكبر. كان محمد علي بقوته المسلحة كمن يقف على رأس ميزان يضم قوى ثلاث: عثمانيون ومماليك والنخبة المصرية. كان يدرك أن انحيازه لإحداها كفيل بترجيح كفتها. فعلى من سيراهن محمد علي؟ رهان قد يصعد به إلى أعلى مكان في القلعة، أو يعود به سريعا إلى قولة. عمر أفندي مكرم الأسيوطي جاي من أسيوط، يعني ابن صعيد مصر، هو ابن الشارع وابن الناس، وعنده صلة ما أنه كان يكفي أن يقول نداء أن السيد عمر قال شيء ليسمع الناس. هل كان السلطان العثماني يقبل بتولية والي مصري؟ في تاريخ الدولة العثمانية لا نجد عنصر مصري واحد من الولاة مهما على مركزه. كان مطلوب حرب تحرير طويلة المدى في حالة إعلان عمر مكرم. هذه الثورة بتضرب عرض الحائط بالسلطان العثماني، بالباشا اللي ساكن في القلعة لما بيرفض يتنازل عن الحكم، وبيتوجهوا مباشرة لمحمد علي في منزله ويعرضوا عليه تولي حكم مصر. في مصر ليواجه اختبارا أصعب: حملة إنجليزية بتأييد مملوكي على الإسكندرية ورشيد. تحد لم يكن في الحسبان، قد يحمل معه نهاية قصة حكم
قبل أن تبدأ. الحملة البريطانية اللي بعتتها انجلترا سنة 7، هم عاوزين ايه؟ عاوزين الألفي يبقى هو الوالي، لأنه سنة 5 خلاص فيش فايدة ومحمد علي بقى الوالي، ومحمد علي مش الراجل بتاعهم، هم عاوزين الراجل بتاعهم. فجت الحملة المشهورة بتاعت فريزر. المدهش في الموضوع ان قبل الحملة ما تيجي بشهرين كان الألفي مات. فجم على غماهم كما نقول يعني في العامية، دخلوا على بحر من الرمال. هم ما انتبهوش إلى أنه كان هناك شعب متيقظ. كان في علي بك السلالنكي اللي هو حاكم رشيد وكان على اتصال بعمر مكرم، فعمر مكرم جهزوا المقاومة الشعبية اللي حصل، وبطولة القوة اللي موجودة في الرشيد عملت شيء خارق وأفشلت هذه الحملة. نجحت الحركة المصرية الأهلية في إخراج الإنجليز في هذا الوقت، وراحوا المشايخ وراحوا البتاع عشان محمد علي يقولوا له بقى احنا بقى خلاص بقى خرجنا الإنجليز. قال لهم مش عايز منكم حاجة، بعد كده حسبي منكم علائي في العسكر وليس على الرئية خروج. انتوا خلاص على كده كويس قوي، عملتوا اللي عليكم وخرجتوا الإنجليز، بس بعد كده ما تلوش دعوة بالموضوع ده خالص. من يناوئه في السلطة، وبالتالي لما بعت له عمر مكرم وقال له تعالى نتفاهم مع بعض في البيت، استكبرها قوي، وازاي انا اللي بقيت دلوقتي خلاص لبس الشخصيه الحاكمه، وبالتالي ازاي هيروح لعمر مكرم، وحس ان عمر مكرم ده هيمثل له شوكه في جنبه اذا هو استمر. محمد علي الأول كان عامل حساب على عمر مكرم ونقيب الأشراف وشغلانة طويلة، يعني عامل له حساب. فلما نفس الشيوخ دولت اللي حواليه قالوا يعني ده راجل عادي زي، قال لك خلاص بقى دوس بقى. فتعامل المجلس وأحرج عمر مكرم، فظهر عمر مكرم أمام المجلس بمظهر الإنسان اللي هو غير رحيم، يعني هو يرضى يخفف الضريبة عن الملتزمين وما يخففهاش عن الفلاحين. فشل عمر مكرم. الحاكم الفرد لا يقبل الأنداد، والأنداد السابقين بالنسبة له عليه أن يتخلص منهم، إلا من يثبت منهم يقينا بعد ذلك أنه انتقل من الندية إلى المرؤوسية. أنا الوحيد اللي أقدر أخدم، أنا الوحيد اللي أقدر أنفع. كلما قعدت في السلطة زيادة بيخليك تتوحد مع هذا المكان، وأي حد يلمسك أو يقرب منك أو إن هو يخدش أو يحتمل يكون خطر على هذه السلطة، التخلص منه واجب بدون أي نوع من التعهدات أو الميثاق أو الإخلاء أو أي شيء. طبعا اللي جه بعد كده انتهى، ما هو خلاص من علمك الحكمة قال له رأس الذئب المعلق. جولة وراء جولة خاضها محمد علي لينفرد بالسلطة في مصر، وهو في انتظار الفرصة المناسبة لجولة أخيرة حتمية ضد المماليك. المماليك ابتدت قوتهم تظهر تاني، وابتدوا يسترجعوا قوتهم ويجمعوها، ويحاولوا ان هم يشوفوا ايه الشخص الجديد ده هو اللي ابتدى يرسي قواعد جديدة ويجيب أعوانه وأهله، ودول ناس أغراب جايين يلعبوا اللعبة المملوكية اللي كان المماليك تمارسوا عليها لمدة 300 سنة. ده كان التحدي، ازاي ان انا اتخلص من المماليك اللي لسه عندهم قوة عسكرية كبيرة، واللي انا خايف ان هم يتحدوا تحت لواء واحد ويتخلصوا مني. والناحية تانية اواجه التحدي العثماني ومطالباتها ليا ان انا اتخلص من الوهابيين. عبقرية محمد علي جت سنة 1811 اما قرر يضرب العصفورين دول بحجر واحد. ضياع الحرمين الشريفين من قبضة السلطان العثماني يحرمه من سلطته الدينية على العالم الإسلامي، وكانت هذه المسألة مهمة جدا للسلطان. فلذلك أمر محمد علي أن يخرج بجيشه وأن يقضي على الدولة السعودية وأن يستعيد الحجاز والحرمين الشريفين إلى حوزة الدولة العثمانية مرة أخرى. فرحب بالدعوة ولقاها فرصة للتخلص من المماليك، فرتب خلى الحملة بقيادة ابنه طوسون، وده علامة
قوية جدا لاسطنبول ان الحملة دي هي مش ضحك ولا هزار، اللي بيها انه بيعين ابنه فلذة كبده كقائد للحملة، وانه عايز كل القادة المماليك 400 امير مملوكي يجوا يحضروا هذا الاحتفال المهيب في القلعة. ايه والاختيار ايه بقى في دهاء غير معقول. يوم الجمعة أول مارس سنة 1811، يوم الجمعة. يعني ناس بتستعد بقى لصلاة الجمعة ومش عارف ايه وكلام من ده، وده داعيهم علشان يذبحوا. محمد علي أطاح بقوة اجتماعية أعاقت تطور مصر السياسي والاقتصادي والاجتماعي لقرون. حركة هو أدرك أهميتها العسكرية والسياسية، إنما حاجة هو عمره ما ارتاح ضميره ليها، وفضل طول حياته مش قادر يشير إليها. في اضطراب نفسي اسمه بوست تروماتيك ستريس ديس اوردر، الكرب التالي للصدمه. الواحد لما يتعرض لان هو بيعمل حاجه فيها قسوه شديده جدا بيجيله بعد كده امراض نفسيه شديده قوي. ولكن في ناس بقى الصدمات دهيت عندهم نوع من الصمود، ان هو يقوم بالعمليه دهيت ويكررها تاني من غير اي مشاعر تجيله. محمد علي لما تصرف هذا التصرف باعتباره مملوك، واجه المماليك باعتباره مملوكا بنفس اساليبهم. أدرك النموذج المملوكي إن يبقى في بيت مبني على شخص، على باشا، وعنده حريم وعنده خدم وعنده قوام عسكري. اللي عمله محمد علي بشكل جديد إنه هو احتكر السلطة، فبقى بقضائه على المماليك وإبادتهم بشكل حقيقي ما بقاش في مصر غير بيت واحد، هو بيت محمد علي.
أمينة زوجة محمد علي فضل محمد علي مخلص ليها طول حياتها. على قد ما محمد علي كان شخصيته قوية فهي قدرت تقف قدامه، كانت مدركة قد إيه هو بيحبها بس كمان بيحترمها. بيركارت الرحالة السويسري المشهور بيوصف تأثير مذبحة المماليك على بيت محمد علي من الداخل، وبيقول إنه حتى إبراهيم وطسم ما كانوش يعرفوا. محمد علي خطط للمذبحة مع محمد لازغلي اللي هو له ميدان هنا، هو اللي هو كان نائب بتاعه. أما الأخبار المذبحة وصلت لأمينة زوجته ما صدقتش، استبشعت هذا الفعل وامتنعت عنه لحد ما ماتت. أنا يعني مندوب العناية الإلهية لإنقاذ هذا البلد. هؤلاء ظلموا المصريين، قتلهم حلال، ده قتلهم يخليني إن أنا أخش الجنة. أخلاقيا قتل أي إنسان أيا كان السبب غير مقبول. ما عنديش سبب يبرر لي قتل إنسان آخر. الصراع على السلطة لا يعرف الأخلاق. إذا وقعت الحرب فلا تتحدث عن الأخلاق. الحرب نفسها عمل لا أخلاقي. يخطئ من يتصور أن هناك منافسة شريفة. في حاجة اسمها منافسة شريفة؟ المنافسة دي معناها شيل رجلك أما أحط رجلي. أدي المنافسة، يا أنا يا أنت، يا غالب يا مغلوب. مفيش منافسة بالطبطبة، مفيهاش أي شرف نهائي. فالصراع على السلطة معناه الانفراد، وفي الطريق إلى هذا أنت تطيح بكل من يصارعك عليها أو ينافسك عليها أو حتى يكون عدو محتمل، فأنت تأيده وهو في المهد. مذبحة القلعة أخافت وأرعبت النخبة المصرية. النخبة التي كانت قريبة من محمد علي أدركوا أن هذا شخص لا يتورع عن فعل أي شيء بحق من يغضبه أو يضايقه. وفي نفس الوقت أهدى هذا الإنجاز الكبير إلى الدولة العثمانية وقال لها أنا عرفت أن أنا أتخلص ليكي من المماليك اللي كانوا بينغصوا عليكي عيشتك، وأنا دلوقتي طهرت مصر من المماليك وأنا جاهز دلوقتي أن أنا أبعت الحملة إلى الحجاز. السنوات الأولى من سنة 5 حتى عام 11 هي سنوات استجماع السلطة في يده، سلطة القوى السياسية. تخلص من زعماء الشعب، من المماليك، من غيرهم، يعني أصبحت السلطة جميعا في قبضته.